أما بعد فيا أيها الإخوة في الله تعلمون। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को दबा दें। أما بعد فيا أيها الإخوة في الله تعلمون حاجة البلاد والعباد إلى الغيث والأمطار، لهذا شرع الله جل وعلا وسن رسوله صلى الله عليه وسلم صلاة الاستسقاء طلبا للغيث من الجواد الكريم سبحانه. وقد أمر الله عز وجل بالتوبة إليه وكثرة الاستغفار، وجعل ذلك سببا من أسباب نزول الغيث والأمطار. يقول الله عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إن الواجب علينا أن نكثر من التوبة والاستغفار والدعاء. قال الله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال سبحانه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. كما ينبغي إظهار الافتقار إلى الله عز وجل وكثرة الصدقات والإكثار من نوافل العبادات من صلوات وغير ذلك من أعمال البر، والخروج من المظالم وأداء حقوق الناس وعدم الوقيعة في شيء من حقوقهم وخصوصياتهم في مال أو عرض، والحذر من الحسد والبغضاء وتفقد المحتاجين والفقراء والمساكين. فإذا رحم الناس بعضهم بعضا رحمهم الله عز وجل، والراحمون يرحمهم الرحمن، إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقد أمر خادم الحرمين الشريفين حفظه الله وأيده بإقامة صلاة الاستسقاء حرصا منه وفقه الله على إحياء هذه السنة العظيمة وإتاحة الفرصة للمسلمين أن يستغيثوا ربهم وأن يدعوه سبحانه وأن يتقربوا إليه باتباع هدي نبيه صلى الله عليه وسلم. فعلى المسلمين أن يحرصوا على هذه السنة العظيمة ويؤدونها مع جماعة المسلمين. وستقام بإذن الله الصلاة في الحرم المكي الشريف في 7:04 إن شاء الله صباحا. وعلينا أيضا التأكيد على التقيد بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية والاشتراطات الصحية لنوفق لإقامة هذه الشعيرة في أجواء إيمانية صحية تعبدية آمنة. نسأل الله أن يغيث البلاد والعباد. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نسأل الله أن يغيث قلوبنا بالإيمان واليقين وبلادنا بالخيرات والأمطار، وأن يجعل ما ينزله علينا رحمة منه سبحانه ومتاعا إلى حين، إنه جواد كريم. وآخر دعوانا अन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कि आज की एपिसोड आपको इंटरेस्टिंग लगी हो तो इसे लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरे लोगों के साथ शेयर करना मत भूलिए, और आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे सब्सक्राइबर्स बन जाइए। जल्द मिलने की उम्मीद के साथ आपको अलविदा कहेंगे। देखते और सुनते रहिए।